لا يجوز في الحب الوضوء ولا يجوز فيه التيمم، الغرق فيه أقرب للتقوى. كن في هذا الحب، اترك نفسك في هذا الحب لتتذوق هذه المعاني. هو الحب فسلا بالحشا ما الهوى سهل، ما اختاره مضنا به وله عقل. الحب ستعرفه عندما تغرق فيه، لن تفهم معنى الحب حتى تتذوق هذا المعنى، لأنه من ذاق عرف، ومن عرف اخترف.